بس هقول لك حاجه، ربنا كرم بقى في ديت تاني ان شاء الله. يعني اول حاجه انا هنعملها اول حاجه هنعملك ببجي. ايه رايك؟ طب ليه هستنى ديت تاني؟ احنا ممكن نلعب دلوقتي على فكره. انا هعرفك على اللعبه. طب هايل، عرفني. هناخد خمس دقايق، خمس دقايق بس. وعد. ولو اتسحلتي مش هيحصل. لو اللعبه طلعت ألذ مني صعب. ها وانا لو مت دلوقتي ايه اللي هيحصل؟ مش عايزه اموت. هستقضى. ايوه انا على فكره مش شايفاك. ثانيه اهو. ايه ده؟ شكلك ما بتعرفش تلعب. انا شايفك اصلا. طب ما ينفعش تديني مسدسات ولا ده؟ عايز تاكلني في الجيم ده من اولها مصلحه. ماشي، ما هو بقى مشكله ببجي موبايل انها بتعرف الناس على بعض.